عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة 104 أو 4 بعد 100 من تطبيق اللغة الفرنسية، أي تكلم اللغة الفرنسية بدون عقد. إذن الحلقة 104 تطبيق اللغة الفرنسية. سنطبق اللغة الفرنسية على أرض الواقع، وسأعلمكم كيف تتكلمون باللغة الفرنسية. فقط تابعوا معي الدرس إلى الأخير. سأبدأ بالجملة الأولى: J'ai dû changer le travail. إذن عندما تجد دو فإن الجميع لا يحاول أن يتعامل معها ولا يريد أن يتعامل معها ولا يعرفها. العديد لا يعرفها ولا يعرف التعامل مع دو، وهي بسيطة جدا وسأشرح لكم ذلك. إذن جدي كان يجب علي changer تغيير le travail العمل. إذن j'ai dû changer le travail. J'ai dû وهي la conjugaison du verbe devoir au présent، أي تصريف الفعل يجب علي إلى الحاضر. إذا أردت أن أقول يجب علي الآن، ليس كان يجب علي في الماضي. j'ai dû كان يجب علي في الماضي، الآن يجب علي سنقول je dois. Je dois يجب علي changer le travail. Je dois changer le travail. يجب علي الآن تغيير العمل. Le travail. changer le travail. الفعل الثاني changer لم يتغير، فقط قمنا بتصريف الفعل devoir للحاضر je dois، والفعل changer لم نقم بتصريفه. إذن je dois changer le travail كان يجب علي، وقلنا أن j'ai dû يجب كان يجب علي في الماضي. ولكن إذا أردت أن أقول كان يجب عليك تغيير العمل، تريد أن تقول لي أخ أو صديق أو زوجة أو زوج مثلا، ستريد له كان عليك أو كان عليك تغيير العمل، ستقول tu as dû changer le travail. Tu as dû changer le travail. وإذا أردت أن أقول كان يجب عليه هو، كان يجب عليه il a dû changer le travail. Il a dû changer le travail. أو يمكن أن نقول كريم أو ندى أو نانسي أو فاطمة أو ما شابه. يمكن أن نقول مثلا كريم a dû changer le travail. كريم a dû. إذن كان يجب على كريم تغيير العمل. كان يجب على كريم تغيير العمل. إذن كريم a dû changer le travail. إذن il a dû changer le travail كان يجب عليه تغيير العمل. الفعل الثاني لا يصرف، الفعل الأول يصرف والفعل الثاني لا يصرف. مثال آخر: أريد أن أقول كان يجب علي أن أكرر التمرين أو أن أعيد التمرين، أو كان يجب عليك أن تعيد التمرين. كان يجب عليك هي tu as dû recommencer l'exercice. Tu as dû recommencer l'exercice. Tu as dû أي كان يجب عليك أنت. إذن سأنزع التلوين، سأكتب كان يجب عليك recommencer أن تعيد أو أن تكرر l'exercice التمرين. مثلا تمرين رياضي، كنت تقوم بتمارين رياضية
وقال لك المدرب كان يجب عليك إعادة تكرار التمارين. Tu as dû recommencer l'exercice. Tu as dû. L'exercice وهي التمارين. إذا أردت أن تقول قلنا يجب عليك سنقول j'ai dû, tu as dû, il a dû. ولكن إذا أردنا أن نقول يجب علينا في الماضي كان يجب علينا في الماضي سنقول nous avons dû. Nous avons dû كان يجب علينا recommencer l'exercice أن نكرر التمرين. وإذا أردنا أن نقول يجب عليكم أنتم سنقول vous avez dû. كان يجب عليكم في الماضي. ولكن إذا أردت أن أقول مثلا كان يجب عليه أن ينهي هذا العمل قبل الخروج. إذا أردت أن أقول كان يجب عليه أن ينهي هذا العمل قبل الخروج سأكتب مثلا il a dû terminer ce travail avant de sortir. كان يجب عليه أن ينهي il a dû كان يجب عليه terminer أن ينهي ce travail هذا العمل avant قبل de sortir الخروج. Il a dû terminer ce travail avant de sortir. Il a dû كان يجب عليه terminer. هذا الفعل لم يصرف بقي على حاله أي الانفينيتيف في المصدر. بقي الفعل في المصدر. قمنا بتصريف الفعل devoir ولم نصرف terminer يعني الفعل الثاني لا يصرف في القاعدة. الفعل الأول يصرف والفعل الذي لا يليه لا يصرف. ce travail هذا العمل. وإذا كان travail مثلا maison cette maison سنستعمل cette maison لأن cette للمؤنث وce للمذكر. avant de sortir قبل الخروج. avant تعني قبل après تعني بعد de sortir الخروج. إذن il a dû terminer ce travail avant de sortir كان يجب عليه. أو j'ai dû terminer ce travail كان يجب علي في الماضي. أو tu as dû كان يجب عليك. tu as dû كان يجب عليك. أو nous avons dû كان يجب علينا. vous avez dû كان يجب عليكم. ils ont dû كان يجب عليهم. إذا الآن كان يجب عليهم أو الماضي للفعل devoir يظهر الآن. مثلا تريد أن تقول لأصدقائك سيجب علي أن أرتب غرفتي ستقول je devrais سيجب علي ranger ma chambre. je devrais ranger ma chambre. سيجب علي أن أرتب غرفتي. إذن je devrais سيجب علي. قلنا الفعل الذي يلي الفعل المصرف لا يصرف. إذن بقي على حاله ما chambre. يمكن أن نضع ما بلون آخر لأنني سأتكلم عنها قليلا. إذن je devrais ranger ma chambre. سيجب علي أن أرتب غرفتي. tu devras ranger ta chambre. ta هنا ta chambre سيجب عليك أن ترتب غرفتك. إذن يمكن أيضا أن أقول يجب علي وليس سيجب علي. الآن يجب علي وليس في المستقبل. سأقول je dois ranger ma chambre. je dois ranger ma chambre. tu dois ranger
ta chambre. Tu dois. Il doit ranger sa chambre. Il doit ranger sa chambre. إذن هنا ما chambre غرفتي. إذا قلنا chambre غرفة ما chambre غرفتي ta chambre غرفتك ta chambre غرفتك sa chambre غرفته أو غرفتها sa chambre ma chambre ta chambre sa chambre. هنا je dois tu dois il doit في الحاضر يجب علي الآن يجب عليك الآن يجب عليه الآن. Il doit ranger sa chambre. إذا تكلمنا عن الماضي والحاضر والمستقبل. وفي المستقبل إذا أردت أن تقول لصديق مثلا سيجب عليك بذل الجهود لتحقيق النجاح. Tu devras faire des efforts pour réussir. Tu devras faire des efforts pour réussir. سيجب عليك بذل الجهود faire des efforts أن تقوم بجهود أو بجهد أو أن تبذل جهد faire تقوم أو تفعل أو تبذل. إذن faire des efforts أن تقوم بجهود أو تبذل جهود pour réussir لتحقيق النجاح أو للنجاح. لتحقيق النجاح أو للنجاح أو لأجل النجاح. pour تعني لي أو لأجلي. إذن tu devras. قلنا je devrais سيجب علي. Tu devras سيجب عليك. Tu devras سيجب عليك. faire faire أن تقوم بشيء. Tu devras faire أن تقوم بشيء. des efforts الجهود أو الجهد. نحن في اللغة العربية نقول الجهد. des efforts أي سنقوم بجهد. سنحاول أن نبذل جهد لنقوم بشيء مثلا. pour تعني لي أو لأجلي. pour تعني لي أو لأجلي. réussir أي النجاح للنجاح. إذن أردت أن أقول أنا je devrais سيجب علي. je devrais سيجب علي. tu devras سيجب عليك. il devra سيجب عليه. نحن نتكلم هنا عن الفيتور أي المستقبل. je devrais tu devras il devra nous devrons ONS nous devrons faire des efforts pour réussir. سيجب علينا nous devrons بذل الجهود لتحقيق النجاح. vous devrez faire des efforts pour réussir. سيجب عليكم ils devront ONT faire des efforts pour réussir. إذن هنا تكلمنا عن هنا S. هنا تكلمنا عن المستقبل. ils devront faire des efforts pour réussir. في آخر الدرس سأعطيكم المستقبل والحاضر والماضي لي يجب علي. سأعطيكم مثال آخر. إذن سيجب علي أن أقوم بذلك يوم السبت أو يوم الأحد. il devra le faire pour samedi. مثلا تقول لصديقك يجب على كريم مثلا أن يذهب إلى السينما. وسيقول لك صديقك سيجب عليه أن يقوم بذلك يوم السبت. إذن il devra سيجب عليه le faire أن يقوم pour samedi بذلك يوم السبت.
il devra le faire pour samedi. Il devra le faire pour samedi. إذا أردت أن تقول tu ستقول tu devras وتضيف s بكل بساطة le faire أن يقوم بذلك أو به le faire أن يقوم به le به faire يقوم pour samedi ليوم السبت pour samedi يوم السبت le lundi الاثنين le samedi السبت le dimanche الأحد إذن tu devras le faire pour samedi. قبل أن أضع لكم الفعل devoir في الحاضر والمستقبل والماضي سأقدم جملة أخيرة dès demain les élèves devront porter leur uniforme dès demain ابتداء من يوم غد dès demain ابتداء demain غدا إذن ابتداء من يوم غد les élèves devront porter leur uniforme les élèves الطلاب سيجب على الطلاب les élèves devront porter leur uniforme ارتداء زيهم porter تعني يحمل وهنا تعني يرتدي porter leur uniforme ارتداء زيهم dès demain les élèves devront إذن هنا devront les élèves يمكن أن نعوضهم ب ils dès demain ils devront porter leur uniforme إذن ils devront يعني مصرف إلى الفيتور سيجب عليهم أو سيجب على الطلاب إذا قلنا les élèves devront سيجب على الطلاب وإذا قلنا ils devront سيجب عليهم إذن يمكن أن نقول في الحاضر إذا أردنا أن نقول يجب علي سأقول je dois وإذا أردت أن أقول يجب عليك سأقول tu dois وإذا أردت أن أقول يجب عليه سأقول il doit وإذا أردت أن أقول يجب عليهم وإذا أردت أن أقول يجب علينا سأقول nous devons أو NS وإذا أردت أن أقول يجب عليكم سأقول vous devez وإذا أردت أن أقول يجب عليهم سأقول ils doivent إذن هنا تكلمنا عن الحاضر يجب علي يجب عليك يجب عليه يجب علينا يجب عليكم يجب عليهم الآن سأتكلم عن المستقبل je devrais سيجب علي tu devras سيجب عليك tu devras il devra سيجب عليه nous devrons سيجب علينا vous devrez سيجب عليكم vous devrez ils devront سيجب عليهم إذن في المستقبل وطبعا elles devront للمؤنث يمكن أن نعوض il بال وهي تستعمل للمؤنث elles devront الآن سأمر elles avec s عفوا elles devront الآن سأمر إلى الماضي المركب نقول j'ai dû
j'ai dû سيجب علي j'ai dû يعني dû avec chapeau لن تخاف منها بعد الآن j'ai dû tu as dû يجب عليك يجب عليك أو يجب عليك il a dû يجب عليه ويمكن استبدال ال ب e يجب عليها elle a dû يجب عليها nous avons dû يجب علينا nous avons dû يجب علينا vous avez dû يجب عليكم ils ont dû يجب عليهم إذن dû سهلة وتستعمل في dû avec u chapeau أو accent circonflexe تستعمل لنعبر عن الفعل devoir في الماضي المركب أي تصريف الفعل devoir في الماضي المركب le passé composé. أتمنى من الله أن تكونوا قد فهمتم ما كنت أريد أن أشرحه وأطلب منكم مشاهدينا الكرام أن تقوموا بواجبكم. قوموا بواجبكم وانشروا هذه الفيديوهات بالضغط على بارتاجي أو مشاركة وهي أسفل الفيديو فقط في ثانية. اضغط على بارتاجي واضغط على الفيسبوك. إذا اضغط على بارتاجي أو مشاركة واضغط على الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر لتنشر هذا الفيديو ويصل إلى أصدقائك وأحبابك وإخوانك. وأيضا مشاهدينا الكرام لمن أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر يمكنه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق أو الضغط على علامة إي وسط دائرة في على الفيديو على الجهة اليسرى أو الضغط على لا لونغ فرونسيز وهو اسم القناة. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.